السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ضحى الخياطة والتطريز. صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير. ان شاء الله يعيدها علينا الله تعالى بالصحة والخير ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله. اليوم جيتكم بدرس جديد، لباس داخلي من هذا التيسي نتاع بيزو بيزو، بصح هو هذا فيه كوطون مقطن من الداخل. عندي واحد القطعة، هي عندي قطعة قلت انا نديرها لباس داخلي. شوفي معايا، انا عندي ورقه وعندي متر وعندي ستيلو. انتي اللباس الداخلي تاعك جيبيه وفصلي عليه كل وحده وعلى حسب القياس نتاعها. شوفي انا هذا القياس راه عندي الخروج، هذا القياس راه عندي فيه 90 في الدوره نتاع الحجر نتاعها، كيما حنا نقولوا الخصر نتاعها تحت الخصر. 90 تقسميها على 4. شوفي ها هي 90 نقسموها على 4. شوفي المسافه شحال تعطينا 22 ونصف. 22 ونصف. هاهي نجيبو الورقه ديريها على زوج، تعاودي تطويها على 4. احنا ها هي المبلعه وها هي قلنا المحلوله. احنا نقيسو منا في الطول نتاع هذا اللباس فيه 30 سنتيم. احنا هنايا نحكمو 4 سنتيم. شوفي ها هي 4 سنتيم في هذه المبلعه. نجو هنايا، شوفي نجو هنايا نعبرو 22 ونصف. شوفي منا لهذه 22 ونصف نديرو واحد المسافه نتاع 3 سنتيم هنايا. شوفي ها هي 3 سنتيم. هاي هنايا نجو من هذه النقطه نديروها هكا مستطيله، هكا نوصلوها حتى لهذيك 3 سنتيم. ها هي نجو هنا نقصو، نجيبو نقصو بسم الله. نقصي شوف هذا هو الشكل الامامي والخلفي. شوفي ها هي راه عندي الامام والخلف قد الامام والخلف قد. احنا دوك نفصلوا بين الامام والخلف. شوفي ها هو نجو هكا نطوي ديري النصف كل جهه ديريها على النصف. شوفي هنايا ندخلو كيما هاك، نشوفوا شحال ندخلو. هنا ندخل ب4 سنتيم. ها هي 4 سنتيم 2 ونصف، وندخل هنا للصفر الزاويه هذه. شوفي تحكمي هنايا، ما تحكميش منا، تحكمي منا وتجي هنا نعاودو نحلو. هذا جا صغير وهذا جا كبير. شوفي ها هو امام وها هو الخلف يجي اكبر من الامام. نقلبو ونجو هنايا للخلف عفوا، نجيبو المتر ونطلعو بزوج سنتيم. ها هي 2 سنتيم. نجو هنا نقصو الخلف. هذا الخلف حنا اللي قلعنا منه 2 سنتيم. هاهي شوفي واش تبقى لنا هذه نوخروها. نجو هنا للامام من هذيك القطعه. احنا نطلعو
ب11 سنتيم. 11 سنتيم، ها هي هنا، ها هي 11 سنتيم. هذه القطعه نقلعوها. ها هو الامام، وهذه القطعه اللي تفصل بيناتهم باش نلصقوا. نجو هنايا نوخروا هذا الباترون، نوخروا منه، ونجو نجيبوا التيسي تاعنا. هذا التيسي يجي الاستيك، يجي الملابس الداخليه. شوفي، بغيتي ديريه منا، بغيتي ديريه منا. احنا من الافضليه نديرو اللي يتكسل بزاف. نحنطو على زوج. هذه نجو ننطو شويه. القطعه راها شويه خاسره عندي. هنا نعوضو نديروها هكا على 4 كيما هاك، ونجيو نفصلو نشوفو القياس الكبير وين راه. هنا نقسم. نوخر واحد. شوفي هنا نعوضو. شوفي نقلعو واحد تاع الظهر، ها هو، ونخلو للامام. نعاودو نقلعوه. هذا نديرو للامام. ها هو الامام، وها هو الخلف. شوفي، نوخرو هادو ونجيب القطعه هذه، القطعه اللي بقات لنا. شوفي، نديرو وحده منها، نديرو غير وحده منها، ونجيب وحده القطعه راها عندي نتاع الكوطون في الابيض. نبغي ندير جهه بيضاء وجهه هذا اللي فيه الورود. ها هو عندي هاد الدونتيل نتاع الاستيك. شوفي، هذا شريت انا بوبيله، شريتها ب30 ألف هكا، فيها 20 متر. احنا نرفدو واحد ونخلو واحد. نحلو الامامي. نجي هنايا، ها هي هذه القطعه. شوفي، ها هي القطعه نديروها هنا فوق هذه القطعه اللي كيفها، نديروها فوقها. شوفي، هذاك وين قصصت هنا، ها هي قدها. نجو هنايا القطعه الثانيه نديروها جهه تحتانيه. ديريها نيشان مع الزوايا وخيطي. شوفي، ها هو جا من الداخل، وهذه تجي من الداخل. شوفي معايا، شوفي هنا كيفاه جا، وهذا الخلفي. ها هو الخلفي،
هذه تخليها داخل وهذه تجريها. شوفي هنايا تلصقي هذه مع هذه، خاطر حنا كي نقصو لده تجي واحد شويه زايده منا وزايده منا، من بعد نحرفوها ونقص. شوفي راكي حطيتي جهه الخلف على هذه. نتيا شو كديري؟ نتي تحكمي هكا تلويها. شوفي تلويها، ها هي القطعه نتاعنا جات عندنا، تلويها كيما هاك وتعاودي تجي هنايا ديريها نيشان القطعه هذه، خاطر عندنا شويه زياده، خاطر كي نقصو تجي زياده في هذاك في دوك الاطراف ونقلعوهم بالمقص هنا وتخيطي. شوفي تحلي هكا ونعاودو نحلو اللباس تاعنا ونجو. شوفي الخياطه هنا كيفاه جات والخياطه هنا كيفاه جات. دروك شنو نديرو؟ دروك هنا نظرفو هنا نجو نخيطو هادو نثبتوهم. منا في هاد الاطراف ندير لها كاع السيرجي، ندير لها السيرجي ونوريكم. لها السيرجي من الجانبين منا ومنا، واش درت لها منا من الخصر. دوك واش بقالي الدونتيل. شوفي ها هو الدونتيل، حنا نشوفوا الوجه نتاعه ونحطوه هنايا. شوفي هنا كيفاه جانا. هنا في هذا الجوانب حنا نديرو لها السيرجي ولا نخيطوها غير هكاك. حنا نديرو هذه منا نخيطوها من بعد ندير لها السيرجي. شوفي هي حنا خيطنا، نعاودو نقلبو ونعاودو نجيبو الدونتيل ونجو نعاودو نخيطو هنايا، نديرو الدونتيل نديروه هنايا باش يتلم لنا. كيفاه نديروه؟ حنا الدونتيل نحكمو كيما هاك. شوفي ما نديروش القياس تاع هكذا، حنا القياس حنا نقلو على حساب هنا. شوفي على حساب هنايا باش يعطينا القياس مليح. هذه نطوها على زوج. شوفي نطوها على زوج ندير القياس هنا باش كي نكسر تجيني نيشان. نعاود نقص شويه. شوفي القياس وين راه. شوفي شحال باقي المسافه. تقيسي بالقياس تكون واحد 12 سنتيم ولا 12 سنتيم هنا. وقطعي الدونتيل تاعك، تحلي هذا وتجي هاد الشراشيف ديريهم الفوق. هنا حطي الدونتيل تاعك وخيطي هنا تكسري.
شوفي ها هي الفتحه، نجي هنا نلصق الدونتيل مع الدونتيل هنا باش يجيني الخياطه تجيني مليحه ويتكسر لي الدونتيل. وهنا لاستيك، شوفي لاستيك خاطر هو يتكسل، شوفي كي تلبسيه يتكسل. هنايا بغيتو ديروش هاد الدونتيل ديروا لاستيك هذاك الرقيق. اللي ما عندهاش السيرجي ديرها على حسابها، التيسي يكون سامبل دير له هنا الدونتيل كنشكله هنا على حسب على قلب ولا مستطيل ولا يجي شباب. ان شاء الله يعجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.